السلام عليكم. بزاف ديال الناس كيقلبوا على المسك الاسود والحلتيته لعلاج المس والمس العاشق والسحر. اليوم جبنا لكم المسك الاصلي، يعني ما غاديش يكون عندك غرام ديال الشك. هذا هو المسك الاصلي كما كتشوفوا اللي كيجي في هذه القرعه، صنع في السعودية مكة مكرمه، شركة الصوراتي، اللي كيجي على هذا الشكل في هذه القرعة هذه اللي كتهز 100 غرام واصلي. يعني الريحة ديالو راها تبارك الله واعرة مجهده بزاف. يعني هذا هو اللي غيخدم لك المس عاشق. وبزاف ديال الناس كيكون عندهم السحر وكيقلبوا على الاصلي، كيجي على هذا الشكل. وكنديروا فيها القرعة ديال الساميلي اللي كتكون متوفرة للجميع. يعني هذه القرعة ديال الساميلي اللي كتعمل 120 درهم بثمن مزيان، يعني ثمن ديال الجملة. وبزاف ديال الناس عاوتاني كيقلبوا على الحلتيت اللي كيبغيو يداووا به نيت المس العاشق. بالنسبة لهاد الحلتيته الاصلية اللي كتباع بغرام، كتباع يعني 100 درهم كتكون فيها 10 غرام، يعني غتاخذ 10 غرام ديال هاد الحلتيته ب 100 درهم، والسامري ديال المسك الاسود 120 درهم، وغادي يجيك في المجموع يعني 220 درهم. والتوصيل ان شاء الله غادي يكون بالمجان في الدار البيضاء والمدن اللي قرب شوية من الدار البيضاء، مثل مراكش، اكادير، المحمدية، قنيطره، الرباط. وان شاء الله مرحبا بكم. اللي بغى شي حاجة يورك على الزر ديال الواتساب، ومرحبا بكم.